السلام عليكم ورحمة الله إخواني المشاهدين، أمسية طيبة، أمسية مباركة عليكم وعلينا إن شاء الله. هانا ديناكم اليوم تشوفوا الخير الكبير هذا هنا، ربي بقى ستر. هاو في نهار تاع شميس، الله يبارك، ربي بقى ستر. راه جو ربيعي اليوم، مع أن رانا في وقت في أواخر ديسمبر، بصح اليوم جو ربيعي. هاو النحل في نشاط، الله يبارك، ربي بقى ستر إن شاء الله لينا وليكم والأمة محمد. ها وهنا ناشط يخدم، ربي بقى ستر إن شاء الله. ها وهنا على المباشر، ها ويروح يسرح يجيب ال pollen، يجيب ال pollen. ها وين الله يبارك، ربي بقى ستر. ها على المباشر، ربي بقى ستر. جو ربيعي اليوم، جو ربيعي ما شاء الله. نحال ها وين يخرج يروح يسرح ويجي. راه في نشاط، الله يبارك، ربي بقى ستر. وهذه كاع النتيجة تاع الشتاء، الإنسان يفرح كي يشوف النتيجة هذه، والله العظيم غير نفرح ونفرح لكم من قلبي كي نشوف النتيجة هذه. هكذا كيما نقولوا الشتاء ما راحش خسارة وما تعبناش فيه خسارة. هكذا تقدر تقول الشتاء الله يبارك عقب علينا، ما زالوا الأيامات بصح الله يبارك وربي بقى ستر لينا وليكم إن شاء الله يا ربي. كي نشوفوا هذه النتيجة نفرحوا ونبغوا نفرحوكم معانا. دائما احنا نبغوا الفرحة لينا ولأمة محمد إن شاء الله. والميتي هذا يا خوتي لما كانش فيه نية وإخلاص كي شغل ما درنا والو. الميتي هذا يا خوتي راه صاري له كي النعجة، دير النية على ربي، توكل على ربي تربح وتنجح وتسعد. ها وين الله يبارك، ربي بقى ستر إن شاء الله، ربي يوفقنا ويوفقكم، وربي بقى ستر لينا وليكم إن شاء الله يا ربي. ومن على ايامات ان شاء الله خوتي نعطوكم النتيجة حصرية تاع الداخل واش راه كاين. هذا اليوم راه جو ربيعي، حبينا نشاركوكم كيما فرحنا نفرحوا خاوتنا ان شاء الله. رانا كي طلينا على المجمع هذا وشفنا النتيجة هذه الله يبارك، فرحنا وبغينا نفرحوكم معنا. ومنا وجاي ان شاء الله الايامات المقبلة ان شاء الله يكون الجو زين ودافي، ونفتحوا عليه الداخل ونوروكم تشوفوا بعينيكم النتيجة حصرية. ما راحش نقولوكم يا ودي حنا درنا ولا عملنا ولا خدمنا ولا طلعنا ولا هبطنا، بصح نتيجة حصرية بإذن الله. وإن شاء الله ربي يوفقنا ويوفقكم ويوفق أمة محمد. وأرجو منكم إخواني المشاهدين الدعم والاشتراك، وإن شاء الله راه جاي الربيع ونعطوكم نتائج حصرية، نعطوكم كاع واش عندنا وواش نقدروا وواش وفقنا ربي الداخل في الخلية وخارج الخلية وفي المحيط وفي العامة تاع النحل كامل. ربي يوفقكم ويوفقنا إن شاء الله، وأرجو منكم الدعم والاشتراك إخواني المشاهدين.